मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर अपनी मोहब्बतों से नवाजें। روح من هناك، من هناك روح. روح من هناك، أنا جالس روح من هناك. محمد تشوف البروز هذا. ايوه جيب نور من فوق كذا من فوق. هو لازم يرفع المقام السابع الرفع هذا الاخير بعدين هو يرفع وبين الشارع وبين الاطار يغير Lihat buruş te, jak su. ايش فيه؟ ايه قفل عرفش انزل محمود هذا خذها هذا صار كيف ظهور الحين اهو ايش؟ يقول لي هنا بقول له الظهور رش على الكعبة ما فيش خلاص اللي باقي ما فيها ولا مسح عندك بسم الله خذ لك واحدة كذا بعد الله يديك العافية